السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا طاجين مدربل كي تتشوفوا معايا. تيجي لذيذ وهو طاجين شعبي ومعروف المراكشيين بزاف، تيجي لذيذ بزاف. انا غادي نصايبوا اليوم، غادي نحضروا معكم ان شاء الله. تنتمنى يعجبكم وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. بسم الله. نبداو في المقادير ديال الطاجين مدربل. عندي كميه ديال اللحم كي تتشوفوا، عندي هنا 2 دروس او 2 سنان ديال الثومه محكوكين، عندي هنا معلقه صغيره ديال الكمون، عندي هنا معلقه صغيره عامره مزيان ديال الكركم او الزعفران ديال العود، عندي هنا معلقه ديال شكنجبير صغيره، عندي هنا 4 معالق صغيره ديال الفلفله حمراء، عندي هنا 4 معالق صغيره ديال الابزار، عندي هنا 4 معالق ديال القزبر اليابس، وعندي هنا القزبر والمعدنوس مقطعين رقاق، وعندي هنا شويه ديال الملحه، وعندي هنايا نص ضمه ديال الزعفران الحور او نكهه الزعفران الحور. هنايا كي تشوفوا عندي هنايا 2 بصلات صغار، وعندي هنا نحتاجو معلقه ديال زيت الزيتون. صافي اللي غادي نديرو على بركه الله. دابا ندوزو نبداو. بسم الله. غادي ننزل هنا البصله. انا ما غاديش نديرو في الطاجين، انا عندي الطاجين صغير ما غاديش يرفد ليا هذه الكميه، غادي نحتاج نديرو في الكوكوط. كيف قلت لكم هنا يمكن انا عندي قزبر زايد شويه، غادي نحتاج نقصو شويه، يعني تيبان ليا كثير. صافي غادي نخول كلشي توابل كلها هي. بالنسبه الا بغيتو ديروه في الطاجين ديروه واحد المطيشه صغيره مقطع رقيقه باش تشحروا بها في الطاجين، يتقلى اللحم فيها في الطاجين. انا هنا ما ديرهاش، حيت ديرها في الكوكوط ماشي ضروريه. هنا معلقه ديال زيت الزيتون، انا بركه ما غاديش نحتاج الزيت بزاف، انا اصلا الدنجال باقي بغيت يتقلى في الزيت. دابا غادي ندوز ردو يتقلى، ضروري انا تنقليه باش يجي محمر. دابا غادي ندوزو البوطه ان شاء الله ونشوفوا مع بعضياتنا. بسم الله. دابا انا غادي نشعل ليه البوطه كي تتشوفوا باش يتقلى ليا، انه ما عنديش البصله بطبيعه الحال مازال ما غاديش تطلق ليا الماء ديالها. انا غادي ندير هنايا كي تتشوفوا معايا نص كويس ديال الماء باش يتقلى فيه. صافي دابا انا غادي نخليه هنا تيتقلى وغادي ندوزو نبداو في الدنجال ان شاء الله. انا هنايا رديت اللحم ديالي تيتقلى، نقصت عليه البوطه وخليته تيتقلى على راحته. جيت لهنايا نصيب معكم الدنجال. عندي هنايا كيلو تاع الدنجال اللي انا غاسلاه، راني بغيت نقطعو دابا معكم ان شاء الله. وعندي 4 ديال الحبات ديال المطيشه اللي غادي نبشرهم نحكوهم، ومن بعد غادي نشوفوا معايا الطريقه ديالهم على بركه الله. دابا غادي ندوز نقطع الدنجال. طبيعه الحال الدنجال كلشي كيعرف ليه دوائر. كي قلت لكم انا ما درتوش في الطاجين، غشيت ودرتو في الكوكوط حيت ما عنديش طاجين كبير. كي قلت لكم ما غاديش يرفد ليا اللحم، ماشي باش انا درتو في الكوكوط. هنايا انا غادي ندير الدنجال، ندير رشو بالملحه باش يطلق ديك الزروقيه ديالو. ندير كميه تاع الملحه، انا باقي نغسلو طبيعه الحال ما غاديش ناثر على هاد الملحه هادي. نحمص
كي تتشوفوا معايا انا مازال ما رضيتو يطيب، تنتسنى على اللحم حتى تيتخلى باش يمكن ليا نهز شويه تاع المرقه ورد فيها الحمص يطيب. انا غادي نستمر تنقطع الدنجال ونخليه يطلق شويه ديك الزروقيه ديالو، نغسلو وندوزو باش نقليو مع بعضياتنا من طبيعه الحال، ونوريكم طريقه الحمص توا كي غادي نطيبو. صافي انا هنايا اللحم هو كي قلت لكم باقي تيتقلى. هنا بالنسبه ليا صافي بغيت نشعل ليه. دابا درت ليه المريقه هزيتها من هنايا ودرتها فاش يطيب. دابا غادي نشعل ليه، نقص عليه البوطه ونسد عليه ونخليه يطيب مزيان. وديك الساعه وغادي ندير ليه شويه ديال الملحه وصافي. ما يمكنش ندير الملحه دروك الا بغيت يدير لنا الحمص. على بركه الله النمطيشه هنا درت لها شويه ديال الكمون، شويه ديال الفلفله حمراء وشويه ديال المليحه، وهذه نزلت فيها الدنجال. ما درتش فيها نهائيا الزيت حيت الدنجال بغى يطلق ليا الزيت ديالو. هنا من تيجي طاجين مدربل انه الدنجال تنبجغوه في وسط هذيك لاصوص كي تشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه. انا شاعله ليه البوطون بطبيعه الحال هكا. كنستمر حتى تنبجغوا هاد لاصوص ديال المطيشه وندوزو ان شاء الله للتقديم ديال الطاجين ديالنا. واخا انا غادي نقدمو في التفصيل ان شاء الله. هنا كي تشوفوا معايا اللحم ديالنا هو طاب، انا تنسنى عليه يتشرب شويه المريقه ديالو باش تجينا المريقه ثقيله خاطره. انتما كي تشوفوا معايا ها هو هنايا كي تشوفوه هي المريقه ديالو تقريبا ولات ثقيله باش يجينا ناشف من المريقه، ما تجيناش مريقه دايره بزاف باش يجينا بحال الطاجين. بسم الله. دابا غادي نحطو الطاجين ديالنا كي تشوفوا معايا اللحم هو طاب. دابا انا غادي نقدمو في الطبسيل ماشي في الطاجين. يمكن لكم الا طيبتوه حتى في الكوكوط بغيتو ديروا في الطاجين، يمكن انه هو اصلا سميتو الطاجين المدربل. انا هنا كي قلت لكم انا عندي الطاجين صغير داكشي باش قدمته في الطبسيل. بالنسبه للطاجين معروف المالين مراكش هو طاجين قديم بزاف. انا الاخت ديالي الله يخلي لها صحتها كانت ديرو بهذه الطريقه هذه، كان تيجي لذيذ الصراحه. داكشي علاش انا بقيت عارفه ليه ودابا انا وجدته معكم. هو كي قلت لكم راه طاجين قديم بزاف ولكن تيجي لذيذ واعر بزاف، تيجي لذيذ وزوين. تنتمنى تجربوه. كي تشوفوا معايا انا راني تنقدم اللحم دابا. جوا المريقه ديالو تتجي خاطره ولذيذه. نستمر هنا حتى تنخوي المريقه ديالو كلشي. دابا غادي ندوز للحمص اللي قلت لكم انا طيبته كي تشوفوا معايا بمريقته تيجي ناشف تقريبا، تيجي حتى هو لذيذ حيت انه تنسقيو بديك المريقه ديال اللحم كما شفتوا معايا. ملي تقلى ليا اللحم هزيت الحمص المريقه درتها على الحمص ورديتو طيب بوحدو طاب. حاولوا حطوا الحمص من الفوق من فوق اللحم تقريبا ما يجيناش طايح في الجناب ديال الطبسيل. هاد الدنجال منين جايه السميه تاع الطاجين مدربلها هو كي تشوفوا معايا. دابا غادي نبقى هكا تنستفو ندورو كله على الحمص. زين تيبقى اختياري ولكن هذه هي الطريقه الصحيحه ديالو. نستمر حتى تندور عليه نجي اللي هو مهروس داكشي باش كي قلت لكم هو ما جاي السميه ديالو.
انا هنا مخليه قطع تاع الدنجال، هنا زايده تنزيد شويه الحمص من الفوق. هنا انا مخليه قطع تاع الدنجال للتزيين كي تشوفوا معايا. تنحاول ندورهم على الطبسيل او الطاجين كي قلت لكم بهذه الطريقه هذه، هكا حتى تندورو مع الطبسيل كامل. ها هو هنايا طاجين مدربل من بعد ما وجدو وزينتو بالدنجال وبالحمص. ها هو كي تشوفوا معايا تيجي لذيذ بزاف. كي قلت لكم انا رافقته بشليضه تاع الترجله كي تشوفوا معايا. تنتمنى انكم تجربوه، صراحه الطاجين تيجي لذيذ بزاف. تنتمنى تجربوه وما تنساوش تشتركوا في القناه، وشكرا الى فيديو اخر ان شاء الله.